كما أكد الرئيس السيسي أن نجاح مشروع الإصلاح الاقتصادي تم بسواعد المصريين. وأشار الرئيس السيسي إلى أن هذا النجاح تحقق بمساعدة كل بيت في مصر، وأن الأسرة المصرية تحملت معاناة إنجاح هذا المشروع. مسيرة التغيير والتصحيح محدش دفع ثمنها غيركم، عشان برضه يبقى الفضل لله سبحانه وتعالى، ثم للمصريين هم اللي لما جينا نتكلم على اصلاح اقتصادي. انا الكلام ده قلته قبل كده، بس عايز اقول لكم على حاجه. لما قلنا ان احنا طيب كان عندنا خيارين: نعمل اصلاح اقتصادي ويبقى ده برنامج وطني احنا الزمنا نفسنا بيه كدوله، وخلينا الصندوق جهه دوليه محايده ذات خبرات تبقى متابعه لينا هذا الامر وتقيم ما فعلناه. صدقوني ما نجحش الاصلاح الاقتصادي ده الا بكم انتم، بكل بيت في مصر، بكل بيت في مصر، بكل اسره مصريه.